السلام عليكم. معكم فاطمة الزهراء الوزاني طيبين، مصممة داخلية ومهندسة ديكور. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على لي توندونس 2020 في تصميم والديكور. خليكم معايا. La première tendance عندنا في 2020 هي لي ماتيير ناتوريل بحال لو غوتان لوزيي ولا لو كاناج اللي كنقولوا له بالدارجه ديالنا العزف. شحال هادي كنا كنشوفوا لو غوتان غير في لي اكستيريور، كنجبروه في لي جاردان في لي تيراس، ولكن دابا 2020 غنجبروه حاضر بقوه عندنا في لي زانتيريور، غنجبروه في لي فوتوي بالونسوار، غنجبروه اوسي في لي لامبادير، غنجبروه في سسبونسيون اللي كيجي تري جولي. نبقاو دابا مع لا دوزيام توندونس واللي هي لو موبيليي فينتاج ولا لو موبيليي اللي يكون شويه كوربي واللي غادي نشوفوه افيك دي فورم بلو مودرن في هاد لا توندونس. غادي نشوفوه في لي كانابي اللي يكونوا شويه كوربي من الجناب، غادي نشوفوه اوسي في لي فوتوي ديال اون سول بلاص، غادي نجبروه ايضا في لي تابل وفي لي ميغوار ديكوراتيف، ونقدروا نجبروه علاش لا حتى في لي فاس و في لي سال دو بان. لا توندونس رقم 3 اللي هي لو نوفو ستيل سكانديناف. غادي نبعدوا شويه على ديك الستيل اللي كنا كنشوفوه قديم وديك لو بوا بروت، وغادي ندخلوا عليه شويه ديال لا مودرنيتي. غادي ندخلوا دي ماتيريال اللي هما جداد على هذا الستيل بحال الزاج، غادي نشوفوا دي بيي اللي غادي ندخلوا عليهم لو ميتال، غادي نخدموا بدي طون لي بلو دوس ولكن غادي نخدموا بدليل اللي هما بلوتو كوربي. دابا مع لا توندونس افرو ديكو. بطبيعه الحال كلشي غيتسائل مما جا افرو ما جا من لا توندونس افريكان ولا لي موتيف افريكان. غادي نجبروا دي طابلو اللي مخدومين دي موتيف ودي سين اللي هما كبار، غادي نجبروا هاد لي موتيف كيتعاودوا عندنا حتى في لي تابي لي بابيي بان ولا حتى اذا بغينا نعادلوا ان جو دو طابلو سور لو مور، غادي نجبروا هاد لي موتيف كيتعاودوا عندنا حتى فيهم. غادي نجبروا اوسي سور لي فاز و لي بتي كوسان، غادي نجبروا دي امبريمي بهاد لي موتيف اللي كيجيو مزيونين بزاف. لا توندونس نيميرو 5 اللي هي لي كولور دوز بليتان ديال كراميل كريم وكافي. هاد لي توندونس اللي كيجيونا في اللون ديال التراب دايرين بزاف على الموضه، وحتى لا باليت تيراكوتا اللي كنجبروا فيها لو برونز لو روز جولد اي لو مارون خرج بقوه في 2020. ودابا غنمشيو لو تيساج مورال. غنبقاوش نخليو الحيوط خاويين، بل غادي نعلقوا عليهم دي تابي اللي يكونوا مخدومين باليد ولا ديك الزرابي الامازيغ ولا الخدمه ديال المكراميم، ولكن ما خصناش نشوفوا دي موتيف اللي يكونوا شارجين بزاف. غادي نشوفوا لي موتيف اللي هما بساط، غادي نبقاو في لي طون ديال لو نوار اي لو بلون. لا توندونس 7 اللي هي لي نيونس دو جون، ماشي ديك لو جون اللي يكون فوشيا وقوي، وماشي ديك لو جون اللي يكون بارد سيتروني، لكن ديك لو جون اللي هو موتار، لو جون ديال الكوري اللي كنقولوا له حنايا الحلبه. هذاك كنقدروا نجبروه بزاف سور لي ميور ديكوراتيف سور لي كانابي سوا في لي شامبر سوا في لا كويزين، كيجي مزيان بزاف. اما في رقم 8 عندنا لو بوا برويلي على جابونيز، ديك لو بوا اللي يكون فيه لفه شويه ديال الحريق. غادي نبعدوا شويه من لو بوا دي نوايي، غادي نبعدوا شويه من لو بوا دي تيك، وغادي نخدموا بهذا لو بوا برويلي ونخدموا به لو بارداج دي فيلا ولي فاساد. لا نوفيام توندونس اللي هي لو فير شاسور. هاد لا كولور انا شخصيا كتعجبني بزاف، عمرها مشات لا مود ديالها وغتبقى بوغ لو لون تيرم. كنقدروا نخدموا بها دي سباس اللي هما كبار بلا ما تخلينا نضيقوا ولا نقنطوا منها، العكس لي كولور اخرين بحال لو روج ولا لورانج غيدوز شويه د الوقت غتقول خصك تجي تقنطه منه وخصك تبدلو، لكن هاد لا كولور بالضبط تقدر تميلونجيها فاسيلمون افيك لي زوطر طون، وتقدر ديروها مثلا في لي صالون ولا في لي شامبر كوشي ولا حتى في لي كويزين، علاش لا. وغادي نختم لكم بلا دانيير توندونس واللي هي لي كولور فيف، الالوان اللي يكونوا شويه انتونس، اللي يكونوا شويه فاقعين بحال اللي كنشوفوهم في لاباليت دي كولور كيما كنجبروا ديك لو جون لو روج لو بلو، كنجبروهم دي تيت اسباس اللي يكونوا شويه بوب ارت ولا سي ار ديكو بديك لي فورم اللي يكونوا شويه دايرين، ولكن il faut faire très attention ما كنقدروش نخدموا بهم دي اسباس اللي يكونوا كبار باش ما تخليناش نرتاحوا، نقدروا نخدموا بهم هاد دي اسباس اللي يكونوا صغيورين. في الاخير كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، واذا عندكم اي اضافه خليوها لي في كومنت، ما تنساوش لايك اند شير، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.